عمرك شفت قبل كده عمارة بتقع زي دي او دي او دي؟ اتمنى انك ما تكونش اتعرضت للموقف ده قبل كده او حتى شفته، لكن لو حصل وشفت العماره على وشك انها تقع خلاص ما تحاولش تعمل فيها البطل المغوار وتدخل تلحق حد. النصيحه الوحيده اللي اقدر اقولها لك وقتها اجري يا مجدي. وما تخافش يا صديقي، حاجه زي دي اكيد مش سهل انها تحصل، وانا هنا عشان نتكلم عن الاسباب اللي ممكن تسبب كارثه زي دي عشان نتفاداها من الاول اصلا، لان مش معقول تكون شقيان عمرك كله وعشان تبني بيت نظيف وفي الاخر يقع عليك ولا كانه مكعبات. يا جدع ده مكعبات ليجو حتى بتمسك نفسها عن كده. معاكوا اركي مهندس معماري. في مجالنا ده الغلطه بجون زي ما بنقول، فلازم نكون واخدين بالنا كويس قوي من كل حاجه بنعملها وحاسبينها كويس، لان الغلطه هنا ممكن تكلفك اللي اهم من الفلوس، دي ممكن تكلفك حياه بني ادمين. موضوع ان العماره تقع ده ليه اسباب كتير بتختلف على حسب كل حاله، اكيد مش هنقدر نغطيهم كلهم، بس هنتكلم عن شويه من الاسباب الاساسيه اللي ممكن تسبب حاجه زي كده، والاهم من كده هو ازاي نتجنبها. اول سبب ان العماره ممكن تكون متاسسه غلط من الاول، يعني ممكن تكون العماره متاسسه عشان تشيل 4 ادوار وفجاه المقاول يقرر يطلع بدور خامس وسادس وساعات دور سابع كمان، وده كله طبعا من غير اي دراسه للحمل الاضافي اللي حمله على الاعمده والكاميرات. فبعد فتره من الزمن هتلاقي ان الاعمده والكاميرات بدات تضعف وبيحصل فيهم سقوط، وكل ده لانه مش مهندس في الاول وفي الاخر بكل بساطه. عندك برضه سبب تاني، وهو ان التربه نفسها ممكن ما تكونش صالحه لعمليات البناء. على سبيل المثال الاراضي الزراعيه اللي تربتها طينيه وضعيفه، او الاكتر من كده كمان اللي بيبنوا فوق ردم الترع والمصارف في ارض مش ماسكه نفسها اصلا، ومع مرور الوقت هتلاقي الاساسات نفسها بدات تغوص في التربه عشان مش معموله بخوازيق، وكمان هتلاقي ان الجدران بدات تتشقق، ووقتها ممكن تلاقي البيت بدا ينهار، وكل ده لان اللي قرر يبني على ارض زي دي مش مهندس في الاول وفي الاخر، ما يعرفش انه لازم يعمل دراسه للتربه وانه لازم يستخدم خوازيق عشان يحل المشكله اللي هو فيها دي. نيجي بقى لسبب مهم برضه، وهو الاستخسار في الخامات وغلطات العمال. المقاول ساعات بيفكر بشكل مادي بحت، فبيشتري خامات بسعر اقل، وده بيجي على حساب الجوده، زي انه يستخدم مثلا حديد قطره 12 مللي بدل 16 مللي، او ان العمال مثلا يستخدموا ميه زياده ويقللوا الاسمنت، وده اللي بيخلي الخرسانه ضعيفه. كل اللي احنا حكيناه ده كنا نقدر نتجنبه بان احنا نجيب مهندس انشائي من الاول خالص، يكون مشرف على كل حاجه ويعمل دراسات للمبنى والتربه ونوع الخرسانه، ويقول للمقاول ايه الخامات المطلوبه عشان يجنبنا كل اللي حصل ده. ودلوقتي بعد شويه الاسباب اللي احنا اتكلمنا فيها مع بعض، اكتب لنا تحت في الكومنتس ايه سبب وقوع العماره اللي في الفيديو قدامك دلوقتي من وجهه نظرك. هنا خلصت حلقتنا، بس لسه في اسباب تانية كتير لسه ما قلناهاش، ممكن تقول لنا عليها وتفيد غيرك تحت في الكومنتس. ولو الحلقه عجبتك ما تنساش تدعمها بلايك وشير وفولو وسبسكرايب وكل الحاجات الحلوه دي عشان نكمل في المحتوى بتاعنا، واكتبوا لنا برضه تحت في الكومنتس عاوزين تشوفوا ايه الحلقات الجايه. وبكده اقدر اقول لكم سي يو في الحلقه الجايه.